حينما نتأمل في أم البنين سلام الله عليها، في هذه الشخصية التي تخلدت في التاريخ، خلود أم البنين سر من أسرار أهل البيت عليهم السلام. هذا الكنز اللي موجود عند أهل البيت، كنز المعرفة، إلى أسرار بأسرار. واحدة من أسرار هذا الكنز ومفاتيح هذا الكنز هذه المرأة العظيمة أم البنين سلام الله عليها. هذه المرأة التي عاشت قبل 1400 سنة وتوفيت قبل 1400 سنة، ما يقارب 1400 سنة. تقول الروايات توفيت سنة 69 للهجرة، يعني 9 سنين أو 8 سنين بعد واقعة الطف. 1400 سنة، ولا كانت عندها سلطان، ولا كان عندها جيش، ولا كان عندها إعلام. لكن الآن تشوف تحولت هذه المرأة إلى معلم من معالم أهل البيت، إلى رمز من رموز أهل البيت. كتب الله لها الخلود، ما بقيت قضية الحسين وقضية أهل البيت هذه المرأة باقية، ويزدهر هذا الاسم يوم على يوم وسنة على سنة وجيل بعد جيل. تشوف اسم أم البنين سبحان الله شلون الله كاتب له الخلود، هذا الاسم والازدهار، هذا النور الساطع التي يسطع من هذه المرأة الطاهرة أم الشهداء، من هذه المرأة المظلومة التي ظلمها التاريخ فلم ينقل لنا إلا النزر اليسير. يعني امرأة بهذا الحجم، بهذا الدور، بهذه المفخرة التي سجلتها أم البنين، لما تجي إلى التاريخ يجوز ما تجمع عنها صفحة واحدة يكتب عنها المؤرخ. ليش لما تشوف عطاء أم البنين قياسا بغيرها ممن عاش في تلك المرحلة لا يقاس؟ لماذا ظلموا هذه المرأة؟ ظلموها بقدر حبها لمحمد وآل محمد. نجي إلى هذه الرواية التي ابتدأنا بها الحديث، التي يرويها العامة والخاصة، السنة والشيعة: من مات على حب آل محمد مات شهيدا. ليش؟ لماذا الشهادة؟ تعرف أنت أجر الشهيد شنو عند الله؟ لماذا رسول الله صلى الله عليه وآله يؤكد على أن الذي يموت على حب آل بيتي؟ شوف، أنا ما أعيد اسم النبي ولو كان في اسمه فضل وثواب عظيم في يوم الجمعة في الصلاة عليه وعلى آله. صلوا عليه وعلى آله. ليش رسول الله ما قال من مات على حب محمد مات شهيدا؟ يا إخوة أبناء العامة، أنتم عندكم هذه الرواية، ليش رسول الله ما قال من مات على حبي مات شهيدا؟ لماذا قال من مات على حب آلي مات شهيدا؟ أكو فرق؟ ليش أكو فرق؟ الفرق وين؟ الفرق أن حب رسول الله يدعيه كل من انتمى إلى الدين وإلى الإسلام. يعني ماكو واحد مسلم يرفع راية الإسلام إلا وهو ينطق بالشهادتين، يظهر بالشهادتين، يعني يظهر ويظهر حبه لرسول الله. ولذلك حينما أراد أن يجعل ميزانا لمعرفة المؤمن من المنافق ما قال حبي، ما ينفع. المنافق هم يقول أنا أحب رسول الله، يجوز يسمي ابنه باسم رسول الله وبأسماء النبي. قال حب علي هو الميزان بين النفاق والإيمان، لأن علي
المنافق لا يتورع من إظهار العداء له. رسول الله يتورع، ما يقدر يقول أنا أبغض رسول الله. أما علي بن أبي طالب لا، كما فعلوا. يعني خير، شاهد التاريخ، التاريخ أمامك. هؤلاء الذين طيلة حياة أمير المؤمنين سلام الله عليه وأبناء أمير المؤمنين من بعد نصبوا العداء لعلي ولذرية علي ولآل علي ولأهل بيت علي عليه السلام. هؤلاء كيف يدعون حبهم؟ كيف يدعون أنهم مؤمنين؟ كيف يستطيع أن يدعي الإيمان؟ في هذا الخضم وفي هذا الجو تشوف ازدهر هذا الاسم، اسم أم البنين سلام الله عليها. أنا باعتبار أن المجلس مجلس الخدمة والخدمة، كنا خدام إن شاء الله لأهل البيت، لرسول الله، لآله عليهم الصلاة والسلام. أنا أريد أن أقف عند هذه الخصوصية في أم البنين. أم البنين هي تمثل أروع وأجلى وأبرز مثال لخدمة آل البيت عليهم السلام. يعني إذا تسألها سيدتي ومولاتي يا أم البنين بما نصفك، بما ننعتك، شنو الوسام اللي إذا أم البنين حازت على هذا الوسام تفتخر بهذا الوسام؟ تعال إلى سيرتها، إلى حياتها. أبرز مثال وسام لهذه المرأة شنو؟ تقول أنا خادمة لمحمد وآل محمد. وحياتها خير شاهد. يعني عاشت في تلك المرحلة فانية في حب آل البيت، فانية في علي وذرية علي وأبناء علي. أبناء علي من الضرة، وإن كانت السيدة فاطمة الزهراء سلام الله عليها، لكن ضرتها، يعني مو ذريتها، ذرية بعلها، لكنها أفنت وبإخلاص. وهذا الإخلاص إخواني ما يبقينا إلا الإخلاص، ما يخلدنا إلا الإخلاص. هذه أعمالنا، هذه عباداتنا، هذه التعظيم، الشعائر الذي نتسابق إليه. إذا تريد تخلد بشيء، إذا تريد تكون لك بأثار في الدنيا والآخرة، أنت لابد أن تنعته بهذا النعت وتزينه بهذه الزينة، بزينة الإخلاص. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله، لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. أم البنين بإخلاص، لا طلبت مال، لا طلبت عنوان، لا طلبت جاه. هاي أول خصوصية. الخصوصية الثانية التي هذه المرأة تعطينا درس في الحقيقة من حياتها صلوات الله وسلامه عليها، هو الوفاء. الوفاء لآل البيت. ترى احنا احيانا نلهج ببعض الامور، ولكن حينما تكون المرحلة مرحلة اختبار، مرحلة امتحان، مرحلة تضحية، احيانا الانسان تشوف في هذه المرحلة يتلكأ بالشعار. اي ارفع الشعار، انا اتحدث عن نفسي، لكن لما اوصل الى العمل، اوصل الى الاتباع، اوصل الى الاقتداء. ليش القرآن يأكد على قضية العمل؟ والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا. ما يقول آمنوا وخلص، آمنوا وعملوا الصالحات. الولاية والاتباع، أن أوالي عليا وآل علي سلام الله عليه، أرفع شعار حب أمير المؤمنين سلام الله عليه، ولا أخشى في ذلك أحدا، وأتبع
أمير المؤمنين سلام الله عليه أضحي، وين الانتباع بالتضحية؟ لذلك تشوف شخص وشخصية مثل أم البنين سلام الله عليها سجلت في التاريخ هذا المعلم وهذا المعنى، وتحولت إلى هذا الرمز الشاهق الساطع لآل البيت عليهم السلام، باب من أبواب الحوائج، باب من أبواب قضاء الحوائج. ولا عجب في ذلك، ماكو عجب، لأن أم البنين سلام الله عليها بهذا التقديم وبهذا التضحية الذي قدمته بين يدي الحسين شاركت في معركة كربلاء. وتعرف أنت النساء ليس عليهن جهاد، لكن أم البنين سلام الله عليها شاركت بكل ما تملك. وأهم من المشاركة الوفاء. ترى مو تتصور أنه المشاركة في قضية الحسين كانت فقط في كربلاء، لا، كان إلها آثار، كان إلها تبعات عليهم، على من شارك، على من كان له اسم في واقعة كربلاء. فكيف بأم العباس؟ يعني يكفي أنها لما يسأل عنها يقال هذه أم أبي الفضل العباس. إيش قد السلطة تحقد عليها، إيش قد الأمويين يحقدون عليها. هذه أم الذي راوانا العذاب في كربلاء،